السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة. خوتي كما وعدناكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد خوتنا، ورانا هنايا غير باش نرد لكم خوتي. يعني كما يقول لك جبنا اليوم هاد la vidéo مخصص يعني كما يقولوا les une place خوتنا plus les bébés و les tables de nuit خوتنا، ورانا هنايا ماشي مشكل، و les bureaux تاني اللي بزاف شابين خوتي اللي تحفة ما شاء الله. يعني اضربوا لمحه خوتنا ودوك نوصفوا لكم هاد les lits خوتي. يعني كيما راكم تشوفوا حاجة bien finie ما شاء الله. خوتنا بسم الله، عندك table de nuit هذه يا خوتي فيها deux tiroirs modèle le bas تاعها خوتنا بزاف شوية، درنا لها قاعدة زجاجية fumée خوتنا. السعر تاعها تواسي 650,000 خوتي، en bois rouge، سومة شابة مع أثاث ثقة خوتنا، صحة و finition والإتقان bien sûr خوتي. عندنا هاد le lit capitonnage تاعو خوتنا في ال gris، بزاف demandé منا le gris، بزاف اللي علاش قلت لهم في ال gris باش نوضح لهم باش يعرفوا ال gris مع ال blanc، ال gris مع ال blanc، ال gris مع ال blanc اللي خرج بزاف شباب وبزاف تحفة وما شاء الله. تفضل. السعر تاعو خوتنا يواسي 1,300,000. Petit dossier تاعو panneau كش داير خوتي تفضلوا. Même le bas تاع ال petit dossier مخدوم بال même style تاع ال table de nuit، تاع ال table de nuit bien sûr. ها شوفوا خوتي يعني يجي متناسق معاه. هذه هي. عندنا اللي ما يحبش ال capitonnage خدمنا لك panneau، باك تقول نسيناك ولا، انا خدمنا لك panneau direct sans capitonnage، sans capitonnage. Petit dossier كيف كيف خاوتنا، عشاق اللون الازرق رانا جبنا لكم la couleur بزاف شابه، تسمى اشكال والوان خويا اسامة. Bien sûr الاخ، bien sûr حنا علاش رانا هنا جبنا لكم اللون الازرق خاوتنا، Des couleurs اللي حيين الله يبارك، و capitonnage تاعهم كاع في l'antitache خاوتي. جبنا لكم Rose. هاد la couleur bois de rose، اسمحوا لي اللي خرج بزاف شباب تحفة ما شاء الله. سما يقدروا ينسقوا مع كامل les tables de nuit هذوك اللي شفناهم، يتناسق هاد le lit يتناسق كاع مع la table de nuit هذاك، يسحق حاجة ساهله، يسحق 4 رانا هنا ماشي مشكل. الله يبارك، يبارك فيك يطول عمرك خويا. قلنا ال prix تاع هذوما هو 1,300,000، 1,300,000، و la table de nuit 650,000 برك. 650,000. الله يبارك، خير الخير الخير. وعندك البيرو خاوتنا اللي خرج بزاف شباب تحفة ما شاء الله في ال blanc Bois rouge، حاجة solide، حاجة solide. وعندك الزجاجة fumée خاوتنا، Même la niche شابه خويا، La niche تاعو بزاف شابه خاوتنا. هنا يعني séparé كيما واحد يديروا les affaires تاعهم ثما Bien sûr. يعني كيما يقول لك هذا وعلى مصلحتكم خوتنا، صدقوني غير على مصلحتكم، غير les lits ب 13 و table de nuit ب 650 يعني حاجة معقولة خوتنا. يقدروا même يشكلوا une chambre d'enfant كي يشوفوا les garde-robes تاعنا ثاني، Les garde-robes تاعنا بعد راح نطلقوكم la vidéo يعني تاع les garde-robes خوتنا، وما تنساوش تقدروا تمونطيو كلش، يعني تولي عندك chambre complète 650 1,300,000 3 ملايين اكره تربح chambre complète و bois rouge حاجة solide، حاجة solide و garantie يعني تحفة و garantie bien sûr و vente après-vente. هذه هي خاوتي. فيه deux tiroirs bureau Bien sûr، فيه deux tiroirs خاوتنا، ب les boutons، يجوا ب les boutons، Les boutons تاعو لهنايا خاوتي ما شاء الله، Toujours بال règle glissante يفتحوا facilement، قايين من الداخل خاوتنا ما شاء الله ما شاء الله. وكاين بزاف خاوتي اللي يحوس على la hauteur تاعو فيه 80 خاوتنا 80 وهكذا الله يبارك بين ب la niche ديالو فيه 1.75 متر، الله يبارك 75. نزلوا لهم les lits تاع ال bois rouge نكملوا معاهم. انا حبيت نكاسيرهم الات. يا كاسيرهم. صح. هذا خاوتنا في الاكل يعني حاجة شابه ما شاء الله. منك او يبان لكم خاوتنا كاع كيف كيف، بصح هو لا فيه motif بزاف شباب كيما راكم تشوفوا هنا، toujours فيه motif شباب. Petit dossier تاعو خاوتنا يعني اللي خرج تحفة ما شاء الله، درنا له sculptage. يعني ما شاء الله bien fini خاوتنا في ال hêtre، السعر تاعو يواسي 2,200,000 خاوتنا. نروحوا للفيرساتشي خاوتي. شابين بزاف هاد الليل يا اسامة. الفيرساتشي خاوتنا يعني اللي خرج بزاف شباب ما شاء الله خاوتنا، كيما راكم تشوفوا عندك فيه ال bleu، فيه كاع les couleurs. surtout ال petit dossier تاعو ثاني. ال petit dossier تاعو خاوتنا كيما راكم تشوفوا لهنايا، يعني فيه هذا ال vide، motif هذا ال vide هنايا شباب، مخدوم 45 خاوتي. عندنا هاد la couleur خاوتنا في ال rose، هذاك خاوتي ال bleu يوسي 1250 السعر تاعو فيرساتشي، يعني 1250,000. 1250,000. فيه ال rose خاوتنا هاوليك. عندنا هاد table de nuit خاوتنا pied gazelle كيما راكم تشوفوا فيها 550,000. 550,000 فيها deux tiroirs. 550,000 تدي table de nuit، ب 1250,000 تدي un lit شباب، capitonnage شباب. عندنا هاد la couleur عشاق اللون الاسود، toujours le même modèle فيرساتشي خاوتنا 1250,000. 1250 ال table de nuit هاي لكم تشوفوا 550 خاوتي. شوفوا la finition تاعها، ال dossier تاعها خدمة bien finie خاوتي، يعني تحفة ما شاء الله خاوتي. deux tiroirs ما شاء الله. نروحوا للبيرو هذا خاوتنا. بصح خويا اسامة les lits هذو قمة. انا والله غير عجبوني. الله شابين تاعنا يعجبوهم ثاني ان شاء الله. même le prix ما شاء الله يستاهلوا كل خير. معقولة يعني كيما يقولوا. صح. عندك هنا هذا البيرو يا خو بزاف شباب. هذا بلا la niche، bureau simple كيما راكم تلاحظوا فيه trois tiroirs وفيه مفتاح راكم تعرفوا. هذه هي un tiroir تقدروا تكوندانيوه، والسومه ما شاء الله. نقول لهم 1,200,000. 1,200,000 bureau en bois rouge، خشب احمر. en bois rouge خاوتنا الخشب الاحمر. وان شاء الله بروبوزينا لكم هاد les tables de nuit خاوتنا، les bébés ما نساوهمش. الملائكة تاعنا خاوتنا عمرنا ما راح ننساوهم، parce que رانا عايشين بفايدتهم كيما يقولوا، هما والدينا ان شاء الله ربي يحفظهم وربي يخليهم. هذا hêtre اسامة. عندنا les bébés خاوتنا في ال hêtre، يعني في ال blanc اللي خرج بزاف شباب ما شاء الله خاوتنا، فيه rez-de-chaussée فيه premier étage. السعر تاعو خاوتي يواسي 3,200,000. عندكم وين يحط صوالحو، خلوا صوالحو خاوتنا، فيه deux tiroirs وما ce tiroir séparé ما نقدروا هكذا باش تكون كاينه قسمه سهلة. نعم. عندك الملف خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه، يعني كاين اللي حب يشوف زعما نقولوا يحب يشوف الاولاد يطلعوا هذا يتمونطا هنا. Rez-de-chaussée premier étage. كيما راكم تشوفوا خاوتنا، وال design تاعو يعني بزاف شباب قوة ما شاء الله خاوتنا. وكيما يقول لك ما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés. مرحبا بهم في المحل، مرحبا بكم بزورونا. نرحبوا كامل المتابعين تاعنا راهم هنا في المحل، واللي راهم هنا في المحل خاوتنا نرحبوا كامل المتابعين تاعنا اللي راهم هنا في المحل خاوتي، les abonnés و les j'aime و les commentaires bien sûr خاوتنا. ورانا هنا في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة. سلام.